السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة فاتي برودكشنز بيت المخبوزات. الوصفة ديوما كما كتشوفوا بوكاديو او لا بوكاديوس، هو بوكاديوس مجموعة ولكن بوكاديو واحد. هاد بوكاديو كيجي مزيون بزاف. انا طلبوه مني بزاف د المتتبعات من شحال هادي وما بغيتش نعملو، حيت كنت كنسقسي مزيان وكل مره كنسقسي نشوف الطعم اللي عجبني في المحلات اللي كاينه في طنجة هنايا. الصراحه عرفت بزاف د الحاجات وكاينه اللي عطاني بعض الاسرار مهمه بزاف، غنشاركها معكم اليوم وغيجيكم تماما بحال اللي كيتباع في المحلات في الزنقه ديال طنجة. اغزال الجديد. ندوزو نشوفوا دابا الطريقه والمقادير. اهم حاجه عندنا هنايا، الاول حاجه ماشي اهم حاجه، راه باقي حاجات مهم من الماجين. التشوغا، يعني اللي تشوغا هي الخس. كاينه اللي كيعيط على الشلاضه، مهم هي الخس نقطعوه هيدا صغيور صغيور، يعني ما كنقطعش قطع كبيره، بالعكس تيتو هيدا كنقطعوه. انا غنقول لكم من بعد شنو غتعملوا له. مطيشه حتى هي كتقطعوا مطيشه رقيقه هيدا، من بعد كنقطعوا دوائر، ومن بعد كنقطعوا على النص بحال هيدا. غنستمر هكاك. انا ديك مطيشات هيداك بحال الهلال، يعني نص دائره. وبصله انا كنوري المبتدئات وكنوري الناس اللي هما ما عارفينش بوكاديو كيفاش كيتعمل، والمراحل ديالها كاملين بهم باش ما يكون حتى حاجه من هاد عليهم. هنا البصله كتطقطق، يعني ماشي كنشلضوها بيدنا ولا هيدا، كنقطعوها هيدا في الطريقه هذه باش كتجي مربعات ستيتوين ستيتوين. هيدا ما تحكوها ما والو، قطعوها بهاد الطريقه هذه، هي ستيتوا هيدا. وكنحطوها جانبا، من بعد نقول لكم شنو غنعملوا بها. بالنسبه لحاجه اخرى، الكورنيشون هو هذا الخيار المخلل، كنقطعوه شرائح طويله هيدا، بحال هيدا كيكونوا رقيقين طويولين. هنا اهم حاجه مايونيزا انا كنت عملتها في القناه عندي في واحد الاجنحه الدجاج. خاصها تكون لابد تكون معدله في الدار، وكناخذ شويوش ديال الكورنيشون محكوك، واحد الريز د الثومه، شويوش ديال المعدنوس، وواحد شويه ديال خيزو، يعني الجعده محكوكه مزيان. وكنعملوها في ديك هذا. انا نعمل كميه عي بسيطه، حيت على حسب غنعمل بوكاديو صغير تقريبا واحد ثلاثه هيداك، حيت غنعمل كميره وحده تقريبا ولا من بعد قدامكم، من بعد حيت غنكمل غير شويوش وصافي. كتخلطوها مزيان مزيان مع بعضها، هي كيخلطوها من الاول وكيخليوها في الجانب. عندهم مايونيزا عاديه ومايونيزا اللي هي مخلطه بالجعده وبالكورنيشون وبالتويمه، كتجي لذيذه بزاف والريحه ديالها غزاله. هذا سر من الاسرار ديالهم كيعملوا فيها هاد المكونات هادو. بعض المرات كيبان لكم عيد جاده، يعني غير يخزوا فيها، هو ماشي فيها غير يخزوا فيها، هاد المكونات كاملين. بالنسبه للخس اولا ليتشوغا كنحطوه، ما كنعملوا فيه والو. ما تعملوا فيه خل، ما تعملوا فيه ملح، كيكون منشف ومزيان ومحطوط. مطيشه كتحطوا عليها شويه د الملح وشويه د الخل، وتعملوها من بعد في واحد الصفايه وتخليوها تتقطر مزيان من الماء ديالها باش ديك البوكاديو ما كيفزقناش. نفس الشيء بالنسبه للبصله، كنعملوا لها الخل وكنعملها شويه د السكر ومليحه، وكنخليوها كتدبل وهي كتقطر من الماء. بالنسبه للتون ما كنزولولوش الزيت كامل، حيت هاد الزيت هذا غنعملوه باش كيتشرب ديك الخبز، كتشرب منه وكتعطي واحد المذاق مزيون. عندنا هنايا الثلاثي، التون ومرتديلا وبيض مسلوق، يعني واحد البوكاديو اللي هو معروف عندنا هنايا فيه الثلاثي ثلاثه بهم. بالنسبه للمرتديله عملوا هذه ولا عملوا اللي كتكون في اللاطه. كاينه اللي كيعملوا اللي كتكون في اللاطه، وكاينه اللي كيعمل المرتديله عاديه. انا عندي ستيتوا، عملوا ديك الكبيره اذا حبيتوا. الكورنيشون ها هو قطعته كما قلت لكم، الزيتون دوائر كنقطعوه، والجعده حكيتها يعني خيزو حكيته. وهاد الخلطه السريه ديالهم. آه واحد الحاجه اخرى، بطاطا تتساليو كل شيء، عمركم ما تعملوها تتساليو، عملوها في الشبكه، ما تعملوهاش في الكاغيط، باش كتبقى هيدا واقفه شابره راسها وكتعطي ديك السخونيه. اذا خليتو بطاطا حتى الاخر كتلوى وما كيجيكمش هذاك البوكاديو ديالكم مزيان. واهم حاجه تاخذوا الكومير سخون، واذا ما كانش سخون هيدا مقرمش، انا خديتها طويله هيدا، يكون نتوما جيبوه سخنوه في الدار لابد باش كيكون مقرمش وسخون. اذا كان بوكاديو لاوي وماشي هكا ما كيعطيكم شي مذاق مزيون، خاص لابد تكون مقرمشه، تقرميشه فيها واعره ومزيونه. غنحل دابا الكوميره مزيان. غنحل، انا عملت طويله هذه عطاتني 3 بوكاديوس.
انا شاركت معكم كل شيء اللي خاصو يتعمل وشنو اللي كيكون في الاول. غنقول لكم غير سمحوا لي، واحد الطرف تقطع لي وما عرفتش كيفاش غنعمل، انا غنشرح لكم من بعد. هنايا كنزولوا ديك البطعه اللي كتكون الفوق الوسط باش كتعطيني اتساع نعمر، حيت هاد بوكاديو كيكون معمر من داخل. سمحوا لي بزاف، هنا ملي كنزول هاد البطعه هذه مره اول حاجه غنعملها ديك الخلطه السريه كيخصكم دهنوها. وانا مشات لي فيديو تمسح لي وبقيت محشمه معكم وواحله، ما جبرت ما نعمل ما نكمل ما حتى شي حاجه، وانا كنت وجدت كل شيء. واهم حاجه هذا النوع د الحر، يعني انا السندويشات ولا موالين محلات السندويشات اللي كيعدوا بوكاديوس كاملين كيعملوا هذا الحر هذا هو. كاين اللي كيعمل السوداني اللي مرقده ديك الخضره، بالحق اكثريه هذه معروفه ديك الطباسكو. المهم هذه هي النوعيه اللي كيعملوا نتوما، كتعرفوها راه موجوده في جميع الاسواق وكيكون عندها واحد الطعم خاص. انا هنا قلت لكم تقطع لي فيديو. غادي نعملوا ديك الخلطه السريه هي الاولانيه. ملي حيدت البطعه من تما هي اول حاجه عملتها هي ديك هاد الخلطه السريه دي، دهنتها مزيان مزيان ومن بعد عملت موراها التون كيكون بالزيت ديالو. بهديك الزيت كيتشرب فيه مزيان، كتشرب ديك البطعه والخبز اللي تما. ومن بعد كنعمل مرتديله والبيض وبيضات هو هذاك ومطيشه والكورنيشون. دابا غنكمل، يسمحوا لي مره سمحوا لي بزاف. هنايا كنكمل هذا حيت انا كنعدل الهضره ديالي بعد منهم. انا نقول البيضات يقولوا لي علاش كتقول، نقول الكوتشاره يقولوا لي علاش كتقول. انا هذه الهضره ديالي ما كنعرفش نقول شي حاجه اخرى، كنبقى نيشان نمشى في الهضره وما كنعرفش نزوق فيها ولا نهضر بشي هضره اخرى. هنا من بعد كنمر الزيتون غنعمل البصل. انا قلت لكم شنو غتعملوا فيها البصل، كنعملوا فيها طريقه ديال السكر وشويه د الملح والخل، وكنخليوها تستقطر. هنا عي شويه ديال الخيزو، ما تكثروش باش ما كيجيكم شي عامر مره، باش تكون حاجه من حاجه. كتعملوا ديك الحر على حسب الذوق ديالكم. انايا كيحمقني نعمل الحر، الحق هذه عيا كلالو اليد ديالي ما عملتش بزاف. هنايا نتوما اللي حبيتو عملوه يعني على الكميه اللي حبيتو. دابا انا غنعمل الخس اللي مطقطق رقيق مزيان. عملوا الكميه اللي حبيتو. المهم كتعملوا شويوش من الحاجه كتخليو مطع ديال البطاطا. البطاطا ها هي يبست، ما فيها حتى شي شويه ديال الزيت حيت عملتها تما في ديك الشبيكه. وفي نفس الوقت اخر حاجه باش كيبقى البوكاديو ديالكم سخون. من بعد كتزيدوا تعملوا مايونيز من الفوق مباشره فوق ديك الفريت اولا بطاطا مقليه. انا نحيد هاد الجاختين هذا اللي جاختنت الدنيا تما. ملي كيكون بوكاديو نهار بوكاديو نهار الجاختين، حيت كل حاجه من حاجه. صافي غنعمل له الكاغيط بحال اللي كيعملوا هما دائما. انا وريتكم كاغيط من بعد زولته له لان كان خاص لابد يبان في التصاور. هنايا كتلويو كاغيط ديالكم على ديك بوكاديوس ديالكم. انا نعمل 3، غنقطع 3 هنايا حيت كوميره كبيره وطويله، عليها غنقطع لكم 3. ها هو كيفاش كيجي من داخل. انا من بعد غنزول له نيشان كواغط حيت ما بانش، حيت ما يبان لكمش في الصوره المصغره اللي غنعملوا اللي غتبان على الفيديو على اليوتيوب. هنا كتعمل له فريت، كتحطوه في الطبسيل. هنا كيقدموا هيدا كيحطوا فريت وكيحطوا فوق منه مايونيز. هذه المايونيز العاديه بغيتو خلطوها مع هذيك، بالحق هذيك كيكون عاديه ما فيهاش، هذه فيها غير التويمه والخل كيكون وصافي. وكيجي هو هذا بوكاديو ديالنا كما طلبتوه مني. سقسيت عليه بزاف، ما بغيتش نعمل لكم شي حاجه اللي ما كتشبهش بوكاديو. حنايا هنايا اللي معروف هو هذا. ما كاينه بطاطا مسلوقه، ما كاينه خيزو مسلوق، هذاك ماشي بوكاديو شمالي. كاين اللي كيبغي يعمل فيه هيدا كنعملوه هنايا كيعملوه، ولكن ماشي هو الاصلي هو هذا هو. من بعد نتوما كما كيبقى اللي ما كيحبش البصله كيزولها، اللي ما كيحبش الجعده كيزولها على حسب. والحر كيبقى. بالنسبه للكيتشوب كيبقى لكم الاختيار. هذيك واحد الحاجه اللي هي زايده، يعني نتوما ديك الساعه كتزيدوا ولا ما كتنقصوا اللي يحبوا العيال ديالكم اذا كانوا كيعجبهم ولا ما كيعجبهمش. انا حطيت العصير، ما بغيتش قلت لولدي ما كايناش، كنقطع له كنحاول ما امكن نقطع له ديك المناضه اللي هذه، ولكن المهم حطيت له العصير معاه وصافي.
وهادو هما النصائح اللي نقدر نقول لكم. هي الخبيزه تكون سخونه مزيان، ما تكونش ملاويه ولا شي حاجه، وفي نفس الوقت الفريت اخر حاجه تعملوه تقدروا تعملوه. شكرا لكم، الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.